Avec les moyens de bord. Pâte à pain pour le fond de pâte. Sauce tomate, un poulet cuit au four, émietté, du fromage mozzarella et cheddar râpé et des olives. طيبتهم à feu très fort, très élevé, à une température élevée. وخرجت لي بنينة وكليت منها أنا وخويا بصحتنا. جات هايلة تسخف. كيما يكون عنده واحد ميكونش عنده les ingrédients بزاف في الدار ولا، مكانش أحسن من هادي، خفيفة وبنينة ونقية، خير من اللي نشروها برا ما على بالناش كاع واش دارو فيها ولا واش ما داروش. شهيتكم في الجنة أحبابي، وجمعة مباركة. هاد الفيديو درتو juste باش نبين بلي راني vraiment malade، دعولي بالشفاء. وكما يقولوا على بالنا بلي الأعمار في يد الله، بصح نسيي نقعد معاكم en contact ان شاء الله. الا بريت ان شاء الله نعاود نرجع لكم en force avec des recettes شابين وملاح وفي متناول الجميع ان شاء الله، خاصة مع الغلاء اللي رانا فيه والأزمة هذه اللي رانا فيها. وربي إن شاء الله يفرج علينا كاع على كل مؤمن، ويرزق كل محتاج، ويشفي كل مريض، ويرحم موتانا إن شاء الله. نرفع يدينا إن شاء الله باش ربي سبحانه يوقف مع أهل غزة بهذه المناسبة. Profiter باش ندعي لربي سبحانه إن شاء الله ربي يتقبل معنا علينا، باش يوقف مع جميع المسلمين، وإن شاء الله ينصرهم، وإن شاء الله يوقف معهم ويرحم موتاهم وينصرهم إن شاء الله على الأعداء. آمين آمين آمين. الحمد لله.